السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اش خباركم؟ بخير، نتمنى تكونوا على خير وبخير ان شاء الله. اليوم جيت بغيت نتقسم معكم الدجاج بواحد التتبيله رائعه، طيب في الفران ورافقناه بشويه الخضر. الطريقه هي كالتالي: كناخذوا الدجاج ديالنا بعد ما غسلناه مزيان البنات، الطريقه مزيان، وقطرناه مزيان، خلينا في شي سليله تقطر. كنوجدوا له التتبيله ديالو، كناخذوا كل واحد بيان سور حسب الدجاج اللي بغا يدير. كناخذوا القزبر والمعنوس، كنقرضوهم، كنديرهم في شي بول، كنزيدوا الثومه على حسب الدجاج اللي عندكم. كنديروا الثومه كنحكوها، كنديروا العطريه ديالنا، شويه سكنجبير، الدجاج كيبغي سكنجبير، شويه الابزار، شويه الملح. وراه قبل درت الثومه بودره والثومه محكوكه بيان سور. كنزيد هنايا شويه ديال السكنجبير، كنديروا الخرقوم عرق، وشويه شويه راس معلقه ديال القرفه، وكنديروا معلقه شويه زايده ديال التوابل ديال الدجاج، معلقه ديال لاموطارد، وهنايا درت معلقه صغيره ديال صوص الصوجا. هذا اللي استعملت هنايا صوص الصوجا داك الثقيل البنات. وعاد كنزيدو صوص الصوجا الخفيف، كنديروا 2 معالق كبار تقريبا، يكونوا كبار عامرين، ديال صوص الصوجا. هذا اللي كيكون خفيف، عندنا الثقيل كديروا منه معلقه، هذا الخفيف اللي كيكون شويه خفيف كنزيدو 2. وكنديروا الزيت البلديه، كنديروا تقريبا 2 بيبنات ديال الزيت البلديه. وهنايا كنزيد معلقه ديال الهريسه، معلقه صغيره، حتى الهريسه كيعطي فيها واحد الطعم لذيذ. وكناخذ تقريبا 2 حامضات اللي كنعصرهم مزيان، وكنحيد وحتى داك اللب ديالهم كنديرو فيها، كيعطي واحد الطعم رائع. ومن بعد ما درتهم راه حيدت بيان سور داك العظيمات اللي طاحوا لينا، وكنخلطوا هاد المكونات كاملين حتى كنمزجوهم مع بعض. ديك الساعات كنتبلوا الدجاج ديالنا، ونحاولوا دائما هاد التوابل ندخلوهم حتى بين الجلده والعظم والدجاج كله، نديروا ليه هاد التوابل هادو، ونحاولوا كلها الدجاجه كلها نلبسوها بهذا الخليط ديال التوابل. كنديروا حتى بين كيف قلت لكم من الجلده والعظم، بين بلوطو بين ديك الجليده والدجاجه، وكنتبلوها حتى من الداخل. من بعد كناخذوا دوك الكبيده ديالنا، كنقطعوها اطراف صغار، وكنديروها في واحد الطنجره، وكنديروها فوق عافيه مهيله، وكنديروا لها ابخي. كناخذوا 2 باكيات كبارين ديال الشعريه الصينيه. هنايا انا خديت ديال سون غلوتين، كنتزكوهم بالماء طايب كيلكو مينوت حتى كيتطلقوا مزيان، وكنقطعوهم ابخي، كنقطعوهم وكنخليوهم يتصفوا، كنديرهم شي صفايه ونخليوهم يتصفوا ابخي شي 7 مينوت تقريبا. من بعد صفينا هاد الشعريه الصينيه، كنصفيو داك الكبيده ديالنا تتكون حتى هي طابت، كنديروها شي صفايه تصفى. وهنايا الشعريه الصينيه كتصفى، وهنايا الدجاج ديالنا ترقد مزيان، صار شي تقريبا شي 4 سوايع هو كيترقد. وكناخذوا داك الدجاج، ديك لاصوص اللي بقات لينا من الدجاج، ديك العطريه كنزيدو لها شويه العطريه، شويه الحار، شويه البزار، شويه الملح، شويه السكنجبير، شويه الزيتون مقطع. هادشي كل هاد لي زانغريديون كلهم حسب الدجاج اللي عندكم. دائما ما كنعطيكمش القدر بالضبط، كنزيدو عليهم ديك الكبيده ديالنا
كنزيدو عليها صوص الشوزه، تقريبا شي 2 معالق كبار، هذه ديك الخفيفه. كنحكو عليهم ريوس ديال الثومه، كنحطو عليها ديك الشعريه الصينيه اللي قطعنا بيان بعد ما تقطرات، ونزيدو شويه الهريسه ونخلطو مزيان هاد العناصر حتى كيتمزجوا مزيان، وكنعمرو بها الدجاج ديالنا. بعد ما كنعمرو الدجاج كنجمعوه من الرجيلات. كلشي كيعرفوا تبارك الله البنات كلهم كيعرفوا، كلهم ضيوغ البنات المغربيات كيعرفوا هذا، غير بغيت نتقاسموا معكم. كندخلوا الرجيلات هكذايا كنعرفوا كيفاش كنطويوه. عندكم الخيط ديال المطبخ راه كنجمعوا به الرجيلات، سينو هذه سي لا ميثود تراديسيونيل. كنجمعوا الرجيلات وكندخلوا في ديك البليصه هكذايا وراهم كيتجمعوا لينا. هي الطريقه البنات باش كنجمعوا الدجاج، وكنديروهم في واحد الطاوله اللي غندخلوا الفران. كنفرشوا لها البابي كويسون، ورق طهي، كنفرشوه وكنديروا الدجاج ديالنا ونعاودوا نغلفوه من الفوق ببابي كويسون. بليطو قبل ما كنغطيوه كناخذ ديك لاصوص اللي بقات لينا، كتبقى لينا ديك الزويته وداك اللي فيها العطريه، كنكبوها هكذايا فوق الدجاج باش كيزيدوا يرطبوا، وكنعاودو نغطيوه بالبابي كويسون، كنغلفوه مزيان على هاد الطريقه البنات حتى كيتغطى مزيان داك الدجاج ديالنا. كنعاودو لان خصو يتغلف مزيان باش يطيب لينا فاسيلمون. ابري كنزيدو نغلفوه من الفوق بالبابي الومنيوم على هاد الطريقه هذه. بعد ما قطيناه ببابي الومنيوم كندخلو الطاوه ديالنا للفرن، وكناخذ هنايا واحد 3 البصيلات تقريبا، يكونوا حجم متوسط، ما كبارين ما صغارين. كنقطعوهم على هذا الشكل هذا ونديروهم في واحد في الطنجره، ونديروا لهم الربيع والعطريه ونفس العطريه اللي درنا للدجاج. كنديروا فوق منهم، نحكوا فوق منهم شويه الثومه، وكنديروا داك الكلاصي ديال الدجاج بعد ما قطعناهم. كنعصروا واحد نص حامضه ونخلطو مزيان، وهنا كنزيدو نص ربع كاس تقريبا ديال زيت البلديه، دائما على حسب البصله اللي درنا وعلى حسب القنصات اللي درنا. كنديرو شويه السكنجبير، شويه الملحه، شويه الزعفران بلدي، وهنايا وخليناهم كيطيبوا. هنايا درنا في الكسكاس شويه الخضره، شويه خيزو، كورجيت، اللوبيا. وهنايا طيبنا ضربه قطعناها ديال بطاطا، حكينا شويه ماشي حكينا بلوطو قطعناه رقيق، شويه المكور كنقطعوه طويل ورقيق، شويه الخيار، جميع الخضر البنات اللي عندكم في الكوزينه تقدروا تستعملوهم. هنا خدينا الشعريه الصينيه اللي شاطلينا، كنزيدو كنقطعو الفلفله صغيره وكنخلطوها معاها
هنايا صايبت الصوص ديال المطيشه باش نصايب الزعلوق. هنايا المطيشه بعد درنا لها التوابل، الثومه، الربيع، زويته بلديه ودرناها تطيب. الدجاج ديالنا البنات ها هو راه قرب يطيب، حيدنا له البابي الومنيوم والبابي كويسون وخليناه دابا كيتحمر. ديك التتبيله اللي درناها له، شوف البنات ديك التحميره اللي كتعطيه غزاله، وسيرتو داك صوص الصوجا. وهنا كيكون طلق الماء ديالو، مع درناه في عافيه مهيله وهو كيطلق الماء، وكنهزو ديك المريقه كنديروها هكذا فوق من الدجاج. كنحاولوا نديروها فوق من الدجاج. هانتوما البنات التحميره اللي عطانا يجي محمر غزال بلا ما كنديروا له لا زبده لا حتى حاجه من الفوق، غير داك العطريه اللي درنا له، ديك التوابل والصوص الصوجا وداك لا موطارد هو اللي كيعطينا هذا الشكل هذا. ايوا فوالا، بعد ما صايبنا ديك الخضره ديالنا طابت وصوطيناها. وهذه الطريقه ديال التقديم. هاو الزعلوك تكتوكا بليطو اللي درنا له. هي درنا هنايا شويه ديال البيض السمان، ما درتش كيغدون، ما بقاليش كيغدون في الدار. فوالا التقديم ديال البنات تقديم بسيط جدا وفي نفس الوقت مذاق غزال شهوه منه. هي المرقه اللي شاط لينا البنات في اللي ديك لاصوص فاش طابت الدجاج، ديك الضغميره هي اللي درنا هنايا، كنديروها في جبيبنات وكندوروها هكذايا الطبق ديالنا. اي فوالا الطبق النهائي وبالصحه والراحه، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.